الخربه يجيو لي ها هي. حتى تموت عاد يوليو يتعاطفوا المغاربه. ما علمتناش وانا عالمه وخرجتوا شفتوها وشفتوها وشفتوها. دابا شحال هادي من عام وانت عالمه وما خالتي مريم؟ انتخاب. من انتخابات. كانوا كيجيو عندنا انتخابات. دخلوا. كيستغلوا باش تصوت عليهم. ودابا فينا هما؟ هو هادشي كيطيح. فينا. السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في هذا الفيديو. مدينة مكناس كما كتشوفوا هذه واحد السيدة مسكينة راه عرفتي ساكنة في واحد الدار كما كتشوفوا على عينيكم دابا، يعني في اي لحظة غتلقاها جات طايحة، في اي لحظة تمشي هاد السيدة هادي وما عندها حتى واحد، ومن ذوي الاحتياجات الخاصة، ماشي راه لا حول ولا قوة الا بالله. ها انتم كما كتشوفوا هادشي في اي لحظة غادي يطيح، ها هو انتم كما كتشوفوا في اي لحظة. دابا هادي هي الدار، انت دابا كتسناها غير طيح، انتم غادي تشوفوها وغتقول لكم شنو قال لها القايد على ود هادشي فاش طلعت عنده باش يدير لها الحل هادشي، ولكن راكم كتعرفوا اللي كاين. المهم الا كنتم مغاربة وحرار نتوما اللي غتبارطاجيو هاد الفيديو وتوقفوا مع هاد السيدة هادي. السلام عليكم خالتي مريم، شنو قال لك القايد على ود هاد الدار هادي اللي جالسة فيها دابا؟ تاخرج الصحافة وانا الصحافة فوقها شدها طيح عليا دابا. في اي لحظة غطيح هاد الدار هادي. ما بغاوش يديروا معاك الحل كاع. جلسي فيها وانا غطيح عليا. قال لك جلس. شو قلتي؟ جلسي فيها ولا لا نمشي، لا باش تكري لا باش نوض لا باش نمشي لا غنمشي انا. الا كنتو مغاربة وحرار المهم توقفوا مع هاد السيدة كما كتشوف، وراه ما عندها حتى شي واحد اللي غادي يوقف معاها من غيركم نتوما. راه قال لها المقدم القايد قال لها الا قلت له راه كيطيح ليا هاد القنت، قال لها الا طاح لك هاد القنت رجعي للقنت اللي حداه. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان. المهم الدار كله لا نرو لا غيرو يا وما عندها فين تمشي. البيوت بثلاثة راهم كاملين كيطيحوا، راه كما كتشوف في اي لحظة. ديك النهار طاحت عليك هنا خالتي مريم في الليل، حتى طاح هاد القنت هذا هو كامل هنايا. وتخيل دابا كون كانت ناعسه هي هنايا فين غادي نوليو، يعني طاح ليها راه ما يعقل عليها حتى شي واحد.